بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم رح نشرح عن ال eigenvalues and eigenvectors. رح نتعلم كيف نطولهم. هو الحل شوي طويل بس فعلا سهل وخطوات متسلسلة، وإن شاء الله إنه ما رح يغلبكم. أول إشي خلينا نشرح المفهوم. في عنا equation هي ax equals lambda x، على أساس إنه x هي ال eigenvector of a corresponding to lambda. Lambda هي ال eigenvalue of a. There is a non-zero vector 2x، يعني لامدا ما بدها تكون zero، حتكون any another number، وال x حتكون ال eigenvector، لامدا هي ال eigenvalue. خلينا ناخد مثال علشان يوضح الحل أكثر. بحكي لنا show that x 2 1 is an eigenvector of a corresponding to lambda equals 4. شو بدنا نساوي علشان نتأكد من هاي المعلومة؟ أول إشي رح نعمله إنه حنقول 4 ورح نكتب هون 2 1، نفس اللي موجود بال equation فوق، lambda times x equals 2. حنشوف إذا تحققت أو لا. رح نحط ال matrix A اللي هي 3 3 2 minus 2 times x، x اللي هو 2 1. لو كانوا equals to each other رح يكون ال equation صحيحة. أول إشي هاي رح تكون 8 4. ثاني إشي هون خلينا نضربها. إحنا كيف بنضرب؟ Row ب column، فرح نقول 3 times 2 equals 6 plus 2 حتكون 8. ال row يلي تحته 3 times 2 equals 6 minus 2 equals 4، ف 8 to the 4 equals 8 to the 4، يعني تحققت اللامدا اللي عطينا اياها وطلعت صحيحة. في اشي مهم بدي انبه له، اللي هو انه احنا عنا ال eigenvector هون اللي هو 2 1، احنا بنقدر نضربه باي اشي يكون non zero، وبعدين نضربه كمان مرة بال A هاي وراح يكون صحيح. المهم انه لامدا ما بتساوي صفر. هلا خلينا ناخذ مثال تاني، ما راح يكون عطينا قيمة لامدا، احنا بدنا نطلعها مع بعض. اول اشي عطينا ال matrix A وبده ال eigenvalues وال eigenvectors. في اكثر من خطوة. اول خطوة رح نعملها انه رح نقول ال identity times lambda وبدنا نكتبها. ال identity هون رح تكون 4 by 4 matrix، لانه ال A 4 by 4 matrix، يعني رح تكون sorry ال identity times lambda، lambda as a constant، فرح يكون في عنا هون 1 0 0 1 times lambda، يعني رح تكون عنا لامدا 0 0 لامدا. تاني اشي رح نعمله اللي هو انه رح نقول A minus lambda، A minus lambda مضروبة بال identity. شو الاشي رح يطلع معانا؟ خلينا نحسبها مرة واحدة. 7 minus lambda رح نكتبها 7 minus lambda، 3 minus 0 رح تضلها 3، 3 minus 0 رح تضلها 3، minus 1 minus lambda رح نكتبها هيك sorry minus 1 minus lambda. هاي هي ال matrix يلي طلعت معنا. الخطوة الثانية اللي بدنا نعملها اللي هي انه بدنا نطول det هاي ال matrix، ال determinant. كيف بنطوله؟ بنقول 7 minus lambda times minus 1 minus lambda minus 9، اللي هو انه ضربنا هاي في هاي، طرحنا منهم هاي مضروبة بهاي. خلينا نحسبهم مع بعض ونطلع ال equation. 7 times minus 1 حتكون minus 7، minus lambda times minus 1 حتكون plus lambda، minus lambda times 7 minus 7 لامدا، هون رح يكون عنا plus lambda تربيع minus 9 equals to 0. خلينا نجمع الحدود مع بعض. رح يكون عنا هون لامدا تربيع minus 6 lambda minus 16 equals to 0. okay، هلا هاي ال equation اسمها characteristic equation. هاي ال ال equation اللي بدنا نطلع منها قيم لامدا لما نحللها. شو رح نقول؟ رح نفتح two brackets، رح نقول هون لامدا، هون لامدا، هون minus، هون plus، حنقول minus 8 plus 2، يعني lambda equals to 8 and lambda equals to minus 2. التنين non zeros. احنا رح ناخد هدول التنين ونشتغل عليهم نفس الشغل. خلينا نبلش بال eight. ال eight شو بدنا نعمل فيها؟ بدنا نعوضها بال equation هاي، بال matrix sorry هاي. هون مكان لامدا خلينا نكتبها هون كمان مرة: 7 minus lambda، 3، 3، minus 1، minus lambda. حنعوض lambda as 8. 7 minus 8 equals minus 1، 3 رح تضلها 3، كمان 3 رح تضلها 3، minus 1 minus 8 minus 9. هاي ال matrix رح نضربها ب x1 and x2 equals to 0. يعني also we can write it as minus 1، 3 and 3، minus 9، 2 zeros. رح نقول 3 R1 plus R2. ليش؟ لأنه بدنا هاي ال 3 تصير 0. رح تصير ال matrix minus 1، 3 and 0. هون رح يكون في عنا 0، هون كمان 0، وهون 0. إذا إحنا حنقول minus x1 plus 3x2 equals 0، يعني x1 equals 3x2. رح نفرض x1 as 1 لأنه هو عدد non zero وصغير وأي شي، فحنقول x1 equals 1، أي عدد بدكم إياه، بس 1 بيضله أسهل وأبسط الأرقام، و x2 equals 3 لأنه بس نحط هون 3 times 1 equals 3. يعني ال eigenvector رح يكون 1، 3 لأنه فوق x1 وتحتي ال x2. هذا هو أول eigenvector. طبعا ال two eigenvalues هم هدول الاثنين، قيمة لامدا ال 8 وال minus 2. هلا عملنا هذا الحكي بالنسبة لل 8، خلينا نعمل نفس الكلام بالنسبة لل minus 2. عنا 7 minus minus 2 رح تكون 9، عنا هون 3 وهون 3 رح يضلوا مثل ما هم، minus 1 minus minus 2 رح تكون minus 1، minus minus 2 رح تكون 1. خلينا نعمل x1 and x2 equals to 0. هلا شو رح نساوي؟ رح نكتب ال matrix 9، 3، 3، 1، 2 zeros. Okay، في اكتر من طريقة عشان نعملها. خلينا نقول 1 over 3 minus 1 over 3 R1 plus R2. حيكون عندنا هون 9، 3، 0، سالب تلت التسعة حيكون سالب 3 مع 3 0، هاي حتكون سالب 1 مع 1 0 and 0. Okay, so now we have 9 x1 plus 3x2 equals to 0. نقدر نقسم كل ال equation على 3، فرح تصير 3 x1 plus x2 equals 0، يعني خلينا نقول x2 equals minus 3x1. عشان تكون سهلة حنقول x1 equals 1، بهذا الوقت رح تكون x2 equals minus 3، يعني ال eigenvector رح يكون 1 minus 3 اللي هو equals to x1 and x2. تمام. هلا إذا ال eigenvalues لهاي ال matrix كانوا minus 2 and 8، وال eigenvectors لهاي ال matrix كانوا 1 minus 3 and هذا كان 1 3. كان لها two eigenvalues and two eigenvectors. هيك بنكون خلصنا شرح الفكرة، إن شاء الله إنكم فهمتوها وإنها كانت كتير منيحة. ما تنسوا تساوي like و subscribe، ما تنسوني من دعائكم. شكرا لحسن المتابعة.